الا تفرجتي في هذا الفيديو وما تحرك فيك والو، فغير سير راجع نفسك وعرف المشكل كاين فيك. راه ما يمكنش تشوف هذا الفيديو وتقول لي ما تحرك فيك والو. الصراحة هذه تجربه انسانيه دارها هذا السيد في المغرب، وكيتاكد من رده الفعل ديال الناس اللي دايرين به والناس اللي كيتمشاو اول مرة. فشوف معايا ردة الفعل، صراحة عجبتني واحد السيدة دارت واحد ردة الفعل ناضيه. خلينا نعيشوا الاجواء ونشوفوا اشنو كاين. شوف معايا مزيان. راه بحال دار العجزة، بحال دارك. سكسي سكسي، واحد صباتني مرتي ما بغاتش، شنو ندير لها؟ ما صافي اللوحة لشي دار العجزة وكاش. ها امي. صراحة احنا المغاربة والله الا حنان، وعندنا واحد القلب يمكن الا عايشين به كاملين، عندنا قلب واحد كاملين كاملين بدون نقاش. راه ما سهلاش باش تكون عندك هاد ردة الفعل القوية. شوف السيد كيفاش كيتعامل مع الام ديالو والناس كيفاش كتجاوبو، كتقول واش انت حمق كتفضل الزوجة ديالك على الام ديالك. راه صراحة ما يمكنش، الام هي المرتبة الاولى وعاد كيجي داكشي الاخر. صراحة كتعجبني ردة الفعل ديال هاد الناس. شوف معايا، شوف. عذباتني يا عمي، والله شي عذبات، مرضاتني في حياتي، والله شي مرضاتني والله. كاين شي دار العجزة؟ انت اللي مرضات. ياك؟ اه، انت اللي مريض، انت اللي مريض. انا كون لقيت امي تصور معاها واخا غير دقيقة. والله طلعت ليا في الراس، راه مرتي ما بغاتهاش. وحشمت نعايرك، حشمت نسبك. علاش؟ حشمت نصرفقك. غتندم، غتشوف، غتقول نشوف غير امي، نشوفها غير نشوف. حيد الكلمة. ضاعوا لينا الوالدين. تتسرق. والله يا خويا جاتني يا دابا وحق الله. ما لحتك انت ملي كنتي صغير. لا ما لا. عمر قبيلة جا وكتغوت عليها وكتبكي فيها، ومشيت وضربت الدورة ورجعت ومبغيتش نهضر معاك وداني العواش. مرضاتني اخويا. ماشي مرضاتك اصاحبي، ما بقاش تقول لي مرضاتك ولا ما مرضات، راه امك هادي. راه الناس دابا كتشافين ونعرف فيها. كتغوت على باك على سكتين، انت مال صاحبتي. ما عندوش هادي. سير اصاحبي. ما عندوش. سير نبوس لي راسي انايا صاحبي، الله يرحمك. وخا مشات تضحك لك على امك، واخا يكون عندي معاه 70 ولد. ما عندي معاه لا ولد. ما عندك معاه والو، عاقل عليها. انت عيب انت من الناس، عيب. الله يحفظك يا عم. عيب انت من الناس. الله يسامح صاحبي. طلع عليا الدم، عيب انت. صراحة في هاد اللقطات الناس كتدخل وكتجيهم واحد الغيرة على ديك الأم مسكينة اللي معذبها، ولكن هذه كيف قلنا راه غير تجربة، وأصلا كاينين الناس اللي دايرين بحال هكا مع والديهم. فلذلك الإخوان تهلاو في والديكم، حيت هما راس مالكم وراس مالكم اللي كبير. راه الا مشاو من حداكم فديك الساعة غادي تعرف القيمة ديالهم. فشوف معايا كيفاش هاد الناس ما كاينش فيهم اللي ما دارش شي ردة الفعل إيجابية، كلهم كيديروا نفس ردة الفعل. تبارك الله عليهم، وتحياتي للمغاربة الحنان اللي قلبهم قلب واحد. والله حتى عيب عليك، عيب عليك، ندير لك الشوا. انت شوفي فينا اللوحة. فين تلوحها؟ تلوح امك. نخسر في الهضرة، حشومه. شنو غادي نديرها؟ كون لقيت امي نتصور معاها. ويلي على ويلي على امي، نديها لدار العجزة عود. سياسي هما عندي دابا. الله يخليهم. بلا ما تبكي اختي، بلا ما تبكي. ضربوا تمارة. القرآن وبالوالدين إحسانا وارحمهما كما ربياني صغيرة وقل ارحمهما كما ربياني صغيرة. تهلا تهلا، راه المرأة تخطاك الفلوس تجري عليك، هذه راه ما تجريش عليك. شي راه امي تشكات. صافي بلا ما تبكي. الله يسهل عليك. مسكين اخويا، راه نطلبوا لك، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يعاونك عليهم وحق الله، وتطلبوا من الله يعفو علينا. امين امين. والله وحق الله تطلبوا من الله يغفر لنا داكشي اللي ضيعناه للوالدين. لا لا. الوالدين كبرونا وما درنا حتى حاجة، ما درنا ليهم حتى لا لا حاجة، ما الله. درناها اسمح لي. ليهم اسمح أصاحبي. اسمح لي اسمح لي. ما تعذبك انت، راه عذبتيها بظهرها، عذبتيها بكرشها، بقى فيا الحال، بكيت، ما عرفتش اش غندير والله. امين، الله يسمح لنا بالوالدين، الله يرحمهم، الله يرحمهم الجميع، الله يوسع رحمة القبور على الجميع والدين. فهنا من بعد ما جرب هاد الناس كاملين وعرف ردة الفعل ديالهم القوية تجاه ديك الأم المظلومة، فبدا كيطلب منهم السماحة وقال لهم هادي راها غير تجربة اجتماعية، ولكن صراحة تجربة اللي رائعة اللي خلاتنا نعرفوا القيمة ديال الوالدين. واخا حنا أصلا عارفين القيمة ديال الوالدين، كاينين خلاص شي مساخط الوالدين الله يهديهم. ومن هذا المنبر. كنقول لكم الاخوان، تهلاو في والديكم الا كانوا في الحياة.